علي سالم، انت انسان فنان ومسالم. علي سالم، اليوم طعم الفوز ماكو، لان العنكوش ماكو، على من نهوس. هاي وحده الجوية قاعد يزعجوني، يجوني للبيت جمهورهم، وهاي ترى صبروا بعد 8 جولات يلا نلعب وياهم. يابا الرزق على الله. لا، ما 8 جولات، عندنا 2 قنبلتين موقوتين، او محمد فرحان او ابويا وبسام ابويا.